السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الذين هم مقبلون على المواعيد والمقابلات لدى السفارات الأمريكية. وبالطبع هناك تساؤل مطروح من طرف الإخوة والأخوات سوف نتطرق له في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذن بالنسبة للتساؤل المهم الذي يطرح من طرف الإخوة والأخوات الذين هم مقبلون على المقابلات لدى السفارة الأمريكية، تساؤلهم عن الأسئلة التي ممكن أنها سوف تطرح عليهم يوم الموعد والمقابلة بالسفارة الأمريكية. هنا سوف نوضح بأنه هناك نوعان من الفيزا. هناك فيزا هجرة، وبالطبع تنقسم إلى فئات متعددة، وكل فئة لها اسمها. نذكر منها لم الشمل العائلي، وكذلك نذكر منها القرعة العشوائية الأمريكية إلى غير ذلك. ننتقل إلى فيزا لغير الهجرة، تشمل مثلا فيزا سياحة، فيزا علاج، فيزا دراسة، زيارة إلى غير ذلك، واللائحة طويلة. أتمنى أن تكون هذه النقطة واضحة. إذن بالنسبة للنوعان من فيزا هجرة وفيزا لغير الهجرة، بالطبع سوف نجد بأن الإخوة والأخوات منهم من مقدم لهم على لم شملهم إلى الولايات المتحدة، ومنهم من هو مقدم مثلا على فيزا لغير الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية. وإن شاء الله خير سوف نوضح لكم نقاط مهمة لكي تتضح لكم الصورة أكثر وأكثر. إذن بعدما وضحنا بأن هناك نوعان مختلفان من فيزا الدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية، سواء فيزا للهجرة أو فيزا لغير الهجرة، ننتقل إلى التساؤل المهم: هل هذه الفئات من فيزا الدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية تأخذ أو تطرح عليها نفس الأسئلة وتسير في نفس السياق في الأسئلة التي تطرح على المعني بملفه يوم المقابلة؟ هنا سوف نجيب بالواضح: لا، كل فئة من هذه الأنواع من الفيز، سواء فيزا للهجرة أو لغير الهجرة، تأخذ سياق في شكل، أي أن كل فيزا سواء للهجرة أو لغير الهجرة تطرح فيها أسئلة خاصة بكل نوع من هذه الفيز. وبالطبع سوف نجد الاختلاف موجود في كل الحالات المعنية بملفاتها، أي كل من هو سوف يستقبل من طرف السفارة الأمريكية لديه فيزا خاصة به. نضرب لكم مثلا عن لم شمل الزواج إلى الولايات المتحدة. هذا النوع من الفيزا تطرح فيه أسئلة خاصة متعلقة بالشخص المراد لم شمله من طرف زوجته وعلاقته بها. بالطبع الزوجة هي التي قدمت له بالولايات المتحدة على لم الشمل، والأسئلة سوف تطرح عليه بالسفارة الأمريكية. وبالنسبة للأسئلة هي متعددة ويجب الإجابة عليها بضوابط وبدون أخطاء. وضابط الهجرة سوف يسأل عن العلاقة التي تجمع هذا الشخص المراد لم شمله إلى الولايات المتحدة من طرف الزوجة. كذلك بالنسبة لضابط الهجرة يوم الموعد والمقابلة يسأل عن بداية العلاقة إلى الوصول إلى الزواج. ودائما ضابط الهجرة ينظر إلى النقاط المهمة التي توضح بأن العلاقة هي علاقة وطيدة ليست بعلاقة مصلحة. إذن بالنسبة للنقطة الأخيرة التي وضحناها لكم كسؤال عن العلاقة، هل هي وطيدة أم ممكن أنها تطرح فيها الشكوك، مثلا علاقة مصلحة، هي التي يدقق فيها ضابط الهجرة يوم الموعد والمقابلة عند طرحه لأسئلته للشخص المعني بملفه والمراد لم شمله من طرف زوجته إلى الولايات المتحدة.
إذا هذا فقط كمثال، والاختلاف هو موجود في جميع الملفات والفئات وأنواع التأشيرات المقدمة، والتي تعني الأشخاص المراد مثلا لم شملهم، والأشخاص الذين هم مقدمون على فيزا لغير الهجرة إلى الولايات المتحدة. إذا أنواع الفيزا سواء للهجرة أو لغير الهجرة تطرح فيها الأسئلة لأجل المرور إلى نقطة الفصل والحسم، وفرصة الحصول على الفيزا بالنجاح تكمن في الإجابة بالواضح وبالصدق على أسئلة ضابط الهجرة يوم الموعد والمقابلة، أو لدى القنصل يوم الموعد والمقابلة، لأنه لا يمكن أن يمر الشخص يوم المقابلة بدون الإجابة على الأسئلة المهمة، لأنه هذا القانون يسري على جميع أنواع الفيزا. واجتياز المقابلة بالإجابة الواضحة الصادقة بدون أخطاء يسير بالشخص الذي هو مراد لم شمله إلى الولايات المتحدة، أو الشخص الذي مثلا يريد الدخول عن طريق فيزا لغير الهجرة إلى بر الأمان وإلى الحصول على الفيزا بدون عرقلة. ونؤكد بأنه الأسئلة هي متنوعة، تعني كل نوع من الفيزا المقدمة سواء للهجرة أو لغير الهجرة. وهناك أسئلة نؤكد عليها ضروري أن المعني بالمقابلة أن يجيب عليها بنفس السياق، أي أنها تطرح بالإنجليزية، وهذا في بعض الفيز وهي محسوبة، مثلا فيزا خطوبة وفيزا زواج عن طريق الأجانب. أما في حالة مثلا وجدنا بأن هذا المهاجر أو هذا الشخص الذي هو مقدم له على لم شمله عن طريق فيزا زواج مثلا أو خطوبة، والمقدمة التي قدمت له زوجته أو العكس صحيح، في حالة مثلا وجدناها عربية أو عربي، فممكن أننا سوف نختار اللغة العربية، ليس هناك من مشكل للإجابة عن الأسئلة. أما بالنسبة للفيز الأخرى ممكن الإجابة عليها باللغة التي شئتم، سواء إنجليزي أو عربي، وهذه الأنواع أو الفئات من الفيز يظل فيها الاختيار حر للذي سوف يمر يوم الموعد والمقابلة، أي المعني بملفه، وممكن أنه يجيب بأريحية بدون مشكل. وأغلبية الأسئلة سوف نجدها في المتناول، أي أنها تطرح عليكم وممكن الإجابة عليها بأريحية، لأن كل الأسئلة صلبها في الملف المقدم، والكل يعرف معلوماته الشخصية، وكذلك يعرف معلومات الشخص المقدم له بالولايات المتحدة. لهذا ننصح كل من هو مقبل على الموعد والمقابلة أن يستغل الفرصة، كذلك يشتغل على ضبط وتنظيم الأوراق التي تخصه قبل المقابلة. هنا نؤكد ونقصد مراجعة كل صغيرة وكبيرة تتعلق مثلا بالمعلومات الشخصية التي تتعلق بكم، لأنكم سوف تسألون عنها، وكذلك المعلومات المتعلقة مثلا بشخص قدم لكم بالولايات المتحدة. مثلا نضرب لكم مثلا اسم يعني الضامن، الولاية التي يقيم فيها الضامن، إلى غير ذلك من المعلومات المهمة التي يجب على كل من هو معني بالمقابلة أن نجده حافظا حرفا بحرف ورقم برقم وكلمة بكلمة، لأنه الأسئلة سبق أن وضحنا إنها في المتناول، وممكن بعض الإخوة أو الأخوات أنهم يوم الموعد والمقابلة نجد بأنه لديهم يعني الارتباك، يعني وهناك إخوة وأخوات ممكن أننا سوف نجد بأنهم يجيبون يعني بأريحية بدون مشكل. الإخوة والأخوات الذين ممكن أنهم يجيبون يعني بدون أريحية سوف نجد بأنهم لديهم الخوف. أما بالنسبة للآخرين ممكن أننا سوف نجدهم لديهم الأريحية
في الإجابة، لأنهم بالطبع لديهم الثقة في النفس. إذا هنا ننصح الثقة في النفس، وكذلك نجيب بالواضح وبصريح العبارة بالمختصر المفيد عن الأسئلة التي تطرح عليكم. وبالطبع وضحنا لكم لازم أن تعرفوا كل صغيرة وكبيرة، سواء تتعلق بمعلوماتكم الشخصية، وكذلك في حالة أنه مقدم لكم علم الشمل لازم أن تعرفوا كل صغيرة وكبيرة تتعلق بالشخص الذي هو مقدم لكم بالولايات المتحدة. هذا للنصيحة وللتأكيد. نضرب لكم مثلا من جديد عن فيزا الزواج إلى الولايات المتحدة الأمريكية. ممكن أن ضابط الهجرة سوف يسألك عن اسم الزوجة، عمرها، معلوماتها الشخصية كلها، السكن يعني عنوانها، هل تشتغل، إلى غير ذلك. هذه الأشياء لازم أن نجدها عند الشخص المراد لم شمله إلى الولايات المتحدة الأمريكية، ويجيب عليها بالواضح. وكذلك لكي نؤكد هذا كمثال، واللائحة طويلة لكل الفئات من الفيزا، لها شكل لطرح الأسئلة التي تتعلق بكل نوع وعلى اختلاف الملفات ووضعية المهاجر أو الشخص الذي هو مقدم على فيزا لغير الهجرة في بلده الأم، أي لدى السفارة الأمريكية. إذن هنا نؤكد من جديد إن شاء الله مستقبلا، أعدكم بأنني سأتطرق لبرامج عبر القناة نوضح فيها الأسئلة التي تطرح يوم الموعد والمقابلة للشخص المعني بالأمر وبملفه. وبالطبع لكل فئة من الفيزا حلقة سوف ندرجها خاصة بالقناة لكي تتضح لكم الصورة أكثر وأكثر. وأتمنى أن تكونوا إن شاء الله في الموعد. وفي حالة أنه لديكم أسئلة تتعلق ببرنامج اليوم أو أي برنامج في القناة، فلا بأس أن تقوموا بوضع تعليق عبر القناة، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف بالقناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة، أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما بلايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وأسألكم الدعاء، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.